مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج. هذه الحلقة سوف نخصصها لتكوين حلف إفريقي أطلسي بقيادة المملكة المغربية، وهذا التحالف العسكري اسمه الساتو، على غرار حلف الناتو الذي نشأ في أواسط القرن الماضي لردع المعسكر الشرقي بقيادة الاتحاد السوفيتي. ولكن منذ انهيار الاتحاد السوفيتي في مطلع التسعينات أصبح الحلف وسيلة بيد أمريكا وأوروبا لفرض سيطرتهم على العالم وأحكام نفوذهم عليه، بالإضافة إلى صعود أقطاب جديدة في العالم مثل الصين وروسيا، ما جعل المنافسة تحتد على موارد إفريقيا والتي ينظرون إليها مثل الحديقة الخلفية لهم. وفي ظل حالة عدم الاستقرار التي تشهدها القارة والخوف من دعم الدول العظمى للانقلابات العسكرية والجماعات الإرهابية من أجل زعزعة استقرار والاستحواذ على خيرات إفريقيا بثمن بخس، لذلك تحركت المغرب أخيرا وتموقعت بشكل أفضل في الساحة الدولية عبر لم شمل الأفارقة في 8 جويلية 2022 بالعاصمة المغربية لتكوين حلف أطلسي إفريقي يضمن مصالح الدول، خصوصا وأن المغرب له استثمارات عملاقة في غرب إفريقيا عبر بنوكه وشركة التأمين ومصانع الفوسفات التي يبنيها في تلك الدول. ولا ننسى كذلك أنبوب الغاز وغيرها من الاستثمارات العملاقة التي تحتاج إلى تأمينها من أي أعمال تخريبية. وبناء على ما سبق ذكره يمكن لنا التساؤل حول أعضاء هذا الحلف وأهم الدول المكونة له، وما هي الأهداف المعلنة والخفية لهذا التحالف، وخاصة ما هو البعد الجيو استراتيجي لهذا الحلف في المنطقة وفي العالم بأسره. كل هذا وأكثر بإذن الله سوف أشرحه لكم بعد هذا الإنترو. من هم أعضاء هذا الحلف العسكري؟ هي منظمة تسمى بمنظمة حلف الجنوب الأطلسي الأفريقي. هي منظمة متكونة من 21 دولة أفريقية مطلة جميعها على البحر أو المحيط الأطلسي. وتم التشاور لتأسيس هذه المنظمة يوم 8 يونيو سنة 2022 بالعاصمة المغربية الرباط، بمشاركة 21 دولة الأفريقية التي تطل على المحيط الأطلسي في القارة الأفريقية. والدول العضوة في هذه المنظمة نجد جنوب أفريقيا ثاني أكبر اقتصاد في قارة أفريقيا بأسره، كذلك نيجيريا وهي أكبر اقتصاد إفريقي، يعني أكبر من تونس والجزائر والمغرب مجتمعين من حيث الاقتصاد، يتجاوز سكانها 220 مليون ساكن، يعني أكبر سوق استهلاكية في قارة إفريقيا. ولا ننسى كذلك في شمال القارة الأفريقية المملكة المغربية التي لديها أطول شريط ساحلي إفريقي مطل على المحيط الأطلسي، والتي كذلك تعتبر حلقة وصل بين أوروبا وإفريقيا، بالإضافة لكونها خامس أكبر اقتصاد في قارة إفريقيا، مع العلم إفريقيا فيها أكثر من 54 دولة. كذلك نجد دولا أخرى مثل موريتانيا، مثل الغابون، مثل السنغال والتي تعتبر دولة صاعدة، كذلك غامبيا، سيراليون، البنين، الكونغو. للعلم فقط الكونغو فيها أكثر من 100 مليون نسمة، وثاني أكبر دولة أفريقية من حيث المساحة بعد الجزائر، وفيها أكبر مخزون مائي وغابات في القارة بأسره، يعني فرص استثمارية جم، بالإضافة إلى الكاميرون، التوغو، ليبيريا، غانا، ساحل العاج وغيرها من الدول الأخرى. وفي الحقيقة هذه الفكرة ليست وليدة اللحظة، بل عمرها عديد السنوات، حيث دعا الرئيس الليبي معمر القذافي في كلمته بقمة إفريقيا أمريكا الجنوبية الثانية في فنزويلا سنة 2009، يعني قبل إسقاطه بحوالي عامين، إلى تأسيس حلف عسكري مشترك بين إفريقيا
أمريكا الجنوبية، يعني أمريكا الدول اللاتينية، يعني انطلاقا من المكسيك، البرازيل، الأرجنتين وغيرها، لتكوين حلف أطلق عليه اسم الساتو ليكون موازيا لحلف الناتو بشمال الأطلسي. ولكن هذه المنظمة الآن تعد فقط الدول الأفريقية المطلة على المحيط الأطلسي، وبالتالي الدول غير المطلة على المحيط غير معنية بالانضمام، وهذا يمكن أن يعتبره البعض تمددا لنفوذ الدولة المغربية في المحيط الأطلسي لمحاصرة الجزائر ووضعها في الزاوية عبر ربط مصالح هذه الدول بالمغرب. بالإضافة إلى أن هذا التحالف الآن لا يشمل دول أمريكا اللاتينية، ولكن لا نعلم، يمكن في السنوات القليلة القادمة نشهد توسيع لأعضاء هذا الحلف، وبناء عليه وبعد أن تعرفنا على أعضاء هذا الحلف يمكن الآن أن نتعمق في الأهداف المرجوة منه. فنجد أنه من أبرز أهداف هذا الحلف هو خلق الحوار السياسي المشترك وتعزيز الأمن وسلامة المنشآت وإنشاء قوات تدخل سريع مشتركة ضد الإرهاب، ضد أي عمل عسكري يمكن أن تتعرض له القارة مستقبلا، بالإضافة إلى تأمين طريق الحرير الصيني الذي يعتبر أغلى مشروع اقتصادي في التاريخ، وللقارة الأفريقية نصيب محترم من هذا المشروع التاريخي. كذلك التأمين من الهجمات الإرهابية وتأمين مشروع الطريق الحرير الأوروبي جيتواي الذي سيكلف 300 مليار دولار، منهم 150 مليار دولار في غرب إفريقيا، وهذا في إطار المنافسة الغربية الصينية على أفريقيا، والذي لن يقام إلا عبر المملكة المغربية لأنها مفتاح غرب وجنوب أفريقيا بأسره. وإذا كنتم تريدون حلقة عن هذا الموضوع فقط اكتبوا لنا في تعليق في أسفل هذه الحلقة وسوف أستجيب لطلبكم. ولا ننسى الهدف الأهم وهو إضعاف أو القضاء على القوى الأجنبية العسكرية في أفريقيا مثل فاغنر الروسية، وتقويض النفوذ الفرنسي في منطقة جنوب الصحراء التي تعتمد على الانقلابات وخلق حالة من عدم الاستقرار حسب تحليل بعض الخبراء المتمكنين في شأن القارة، بالإضافة إلى تأمين البنوك والشركات المغربية والمشاريع المغربية بما في ذلك الفوسفات وغيرها للدول التي تشهد مشاريع مغربية. ولا ننسى أهم مشروع يمكن أن نعتبره للمغرب وهو تأمين الأنبوب الغازي الذي يأتي من نيجيريا نحو المغرب ويمتد إلى قارة إفريقيا. ليس هذا فحسب، بل لهذا المشروع بعد جيو استراتيجي، فنجد أن هذا الحلف سوف يخلق وحدة اقتصادية وتحقيق معادلة رابح رابح بين دول الحلف، وبالتالي هذه الدول لن تضطر إلى اللجوء إلى الدول الغربية من أجل تصدير واستيراد سلعها، بل سوف ينمو اقتصادها خارج نفوذ وخارج سطوة تلك الدول في جزء مهم من اقتصادها، يعني أنا أعني اقتصاد هذه الدول الأفريقية. وبالتالي تنمية العلاقات المشتركة سوف يخلق الثروة المشتركة، وبالتالي هذا سوف يكون له تداعيات جيو استراتيجية. أولها حينما تحقق الدول الأفريقية نمو اقتصادي مهم، بالإضافة إلى وجود قوة عسكرية مشتركة ضاربة تشترك فيها 21 دولة أفريقية بقيادة المملكة المغربية، والتي تطور مؤخرا أسلحتها بالإضافة إلى اعتمادها على تكنولوجيا صهيونية أمريكية ألمانية من عديد الدول، وتحاول توطين هذه الصناعات. وبطبيعة الحال إذا كنتم تريدون حلقة عن الصناعات العسكرية المغربية وآفاقها سوف أقوم بإعدادها، ولكن هذه القوة العسكرية التي تتشكل الآن وهذه القوة الاقتصادية التي تتشكل في حال نجاحها سوف تمثل قوة سياسية في المنطقة وفي العالم بأسره، وهذا في الحقيقة ما كانت تطمح إليه الدول الأفريقية، وهي القضاء على التبعية الاقتصادية، التحكم في أمنها والتحكم في قراراتها المصيرية السياسية. وهذا يدل أن الدول الأفريقية لا ينقصها أي شيء سواء
في المساحة الجغرافية، سواء في الموقع الاستراتيجي المطل على البحر، لأن الدول المنفتحة على البحر تنميتها تكون أكثر سهولة من الدول المنغلقة، لأن هذه الدول لديها موانئ يمكنها أن تربطها بجميع الدول حول العالم التي لديها موانئ، والتي في العادة هي أكبر دول العالم. أمريكا لديها شبكة من الموانئ مهمة، كذلك الصين، اليابان، ألمانيا، فرنسا، الهند. أغلب الدول أو كل الدول في منطقة أو في منظمة العشرين هي دول ساحلية، وأغلب الدول التي تشهد فقرا هي دول الحبيس. وبالتالي من حيث الجانب الجيو استراتيجي لهذه الدول هي دول منفتحة، دول تحوز على ثروات مائية هائلة. يعني هذه الثروات المائية يمكن أن يستعمل جزء مهم منها للزراعة وتلبية الاكتفاء الذاتي من المواد الغذائية وتحقيق الاستقلالية في تكوين يعني قراراتها مستقبلا. لأنه إذا كنت دولة تستورد ما تأكل من خلف البحار لن يكون لديك قرار سياسي مستقل. وكلنا شاهدنا ما حدث في الدولة الأوكرانية حينما اندلعت فيها تلك الحرب، وشاهدنا ارتفاع غير مسبوق في أسعار القمح، وهذا درس يجب أن نستخلصه. لذلك المملكة المغربية نجدها تتحرك في إقليمها. يعني الدولة المغربية حقيقة هي من أكثر الدول النشيطة جيوسياسيا في المنطقة، فهي من الدول القلائل التي عرفت كيف تفك شفرة تموقعها. يعني هي كما ذكرت مفتاح قارة أفريقيا، توجهت إلى أفريقيا بأسرها، تريد أن تكون حلف، تريد أن تكون صداقات، تريد أن تكون شراكات، وتريد أن تنهض ليس باقتصادها فقط بل باقتصاد كامل أفريقيا، لأنها تعي جيدا أن التنمية الداخلية لأي دولة لا تكتمل إلا إذا كان محيط هذه الدول هو من الدول المتقدمة اقتصاديا. فكلنا يعرف مثلا في الاتحاد الأوروبي فرنسا من يجاورها؟ تجاورها ألمانيا، تجاورها إيطاليا، تجاورها إسبانيا، تجاورها يعني العديد من الدول المتقدمة من البحر، كذلك الدولة البريطانية وغيرها من الدول المتقدمة اقتصاديا. يعني إذا كان محيطك كله دول متقدمة، وهذا سوف يساهم في تنمية اقتصادك. لذلك المغرب تريد أن يكون لخاصرتها في جنوبها، يعني من موريتانيا وأنت نازل إلى السنغال إلى نيجيريا وصولا إلى جنوب أفريقيا، تسعى إلى تكوين اتحاد بين هذه الدول. وبالتالي حينما نشاهد كل هذه الخطوات وتعقد اجتماعات في عاصمتك وتستدعي وفودا من 21 دولة وتريد أن تنفذ سياسات التي موجودة على الورق لتكون في أرض الواقع مستقبلا، فما يسعنا إلا أن نقدم كل الدعم الإعلامي للمملكة المغربية من أجل نيل المكانة التي تستحقها. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، وهذا في إطار رحلة الوصول إلى 100,000 مشترك بحول الله في هذه السنة. وأراكم في الحلقة القادمة يوم الخميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت الرباط.